هي ميزان يا عبد الغام، ميزان. شلون يعني؟ ميزان بين الشيء اللي انت بدك اياه والشيء اللي غيرك بده اياه، يعني بين حقك وبين حقي. فهمت يعني قضية؟ حلو، انت قلتها حقي. اخي انا حقي 500 ورقه اتدينها ابوك مني وقت اللي سافرت. باب معيط الله ومعيطك اعطينا اياها واعمل حسابك فرق السعر. يعني بهذاك الوقت كان الدولار ب 46، هلا 1200 1100، يعني شغله بسيطه بيطلع لنا شغله 300,000 ورقه. بقى مد ايدك على حبك، خلي الله يحبك قبل ما يشيلوا هالصفرين. لك عقبال ما يشيلوك انت وعقليتك هي مع الصفرين. تنشال شيل عبد الغام، تنشال شيل. شو عملنا معك؟ انا صار لي ساعه اعمل لك شو الحريه وانت جاي عم تقول لي 500 وبسطه ومسطه. شبك عبد الغام؟ معلش اسالك سؤال عبد الغام. قطع. انت بتحس بغيرك؟ عم يرج الموبايل، اجت التغطيه. تعال استاذ. تعال ايه استاذ؟ تعال انا 500. انا لا حول ولا قوه. يابي انت روح جيب غاز. بدك تجيب غاز؟ ما لقوا غيرك تجيب غاز؟ لك ابي انت كلك طول القنينه. ابي روح الى لامك اطبخي على الكهرباء على السخانه، ركض. ما في كهرباء الا على الخط الثاني. تعطيني 1000 ورقة جيب بسكوتة. 1000 ورقة جيب بسكوتة؟ يا حبيبي روح احسن ما احس فيك، روحوا لها. لك ابو درغام كم مرة قلت لك ابنك صغير؟ ابو درغام كم مرة قلت لك ابنك عمره 6 سنين؟ حرام عليك تعامله بهي الطريقة. لك يا ميت اهلين وسهلين بالست كلارا. لارا يا عديم الفهم، شو شايفني قدامك سبتنك تسمني انا؟ ممكن تسمي نفس الشيء. ابو درغام انت بتكذب على الحارة كلها، ما حكيت ولا حرف. بتترك الحارة كلها وبتيجي لعند امي هالمعترة العاجزة المريضة، بتكذب علي كذبة هالقدها وبتقلها انه بده يصير عنا مترو بالشام. ولك مو حرام عليك وهي كل يوم يا مو خديني سيران على المترو، يا مو الله يرضى عليكي ركبيني بالمترو. مترو. لا انا ما بكذب، انا عبد الغام خاف من الله. طبعا بده يصير عنا مترو، وبده يصير في عنا ناطحي سحاب، وبده يصير عنا جناين، وبده يصير عنا كل شيء، شغله فوقانيه كثير. وحضرتك يا ابو العريف شلون دريت؟ لك ما عم تقري فيسبوك؟ ما عم تشوفي تلفزيون؟ ما عم تشوفي مواقع التواصل الاجتماعي؟ انستا، كيلوغرام، شغله كبيره. احلى شيء فيسبوك وتليجرام، انت يا خريج الحبوس صرت تفهم فيهم. لا يا ست كلارا استرينا هلا قدام العالم، الله يوفقك. لارا يا عديم الفهم، لارا نفس الشيء يصدر عرضك، يعني استرينا. بالله شو عم تحكوا لي عن حضاره، ولا كانوا حضاره هي والناس تعبانه من الليله والدله. لك بتعرفوا وين كنت انا؟ ولك كنت عم حاول اعبي بيدون هالمي هاد وما تعبى مي. بتعرفي ليش؟ لانه المي جايه سلسوها، والانكى من هيك تجي المي تقطع الكهرباء، تجي الكهرباء تقطع المي، فانو حضاره هي. تفضلي. وزاد في الطبور نغما. ابو نجيب شغلتك محلوله، انا بأمن لك حرامي بتشفط المي تبع الجيران شفط وبتبزقها عندك بالخزان بزق. ولك واحد حرامي مثلك بيركب حرامي يا خريج الحبوس. لما شو بنا ابو نجيب، شو حكينا معك؟ لسه كل ما دق سكوس من شغله بتقول لي حرامي. استرنا اطوي صفحه يا زلمه. بعدين يا انسه يعني تركتي لي كل شيء وعم تحكي لي بالماضي. ولك نحن بدنا الحاضر، بدنا نعيش. ولك داء خلقنا، بدنا بيوت لانه تعبنا من الاجارات، وبدنا نحس بالامن والامان لانه عم تمرق علينا ايام ما عم نقدر ننام من الخوف والقلق. لحظة ابو نجيب لحظة، لسه عم تقول بدنا. انا معك كلياتنا بدنا، بس نحن شو قدمنا لهي البلد؟ لك شلون شو قدمنا؟ نحن قدمنا تضحيات كثيرة، قدمنا شهداء، قدمنا معتقلين. اسكت. لك يا حبيبي يا عم نجيب النار مشكلتك محلولة. إذا كانت قصتك بالمي نحن بنقبل لك حرامي. أخي في عندي حرامي مستعمل، بنصحى وبقول لك يا بطاس يدبر حالك. إذا مو اليوم بكرة حتصير ذاكرتنا مليانة صور حلوة من بكرة أحلى وأجمل.
خير يا جماعة، شوفي كيفك انستي؟ اهلين حبيبي، اهلين. شلونك ابن نجيب؟ اهلين عبود. ولا شيء ولا شيء يا عمي. ليه صوتكم طالع لجوا انستي؟ واصلة لجوا صوتكم؟ ولا شيء، كنت عم اقول لهم عن ذاكرة الغد. ولا شيء. ذاكرة الغد؟ ايه. بتصدقي انستي؟ نفس الموضوع عن ذاكرة الغد. انا لما كنت بإدلب كنت عم بحكي لرفقاتي هنيك عن نفس موضوع ذاكرة الغد، بس ما كان حدا يستوعبني. قلت لهم انه الآنسة لارا انستي هي الوحيدة يلي كانت تعطيني امل، وهي اللي الهمتني عن ذاكرة الغد. الله يرضى عليك. بس ما حدا استوعب مني ولا حدا فهمني الا شخص واحد. مين هو؟ رفيقي ملحن. اي. وقت قلت له عن ذاكرة الغد اي. فمباشر عمل لي كلمات عنها ولحنها. انت حافظها ابني؟ ولو انستي ولو. بس هلا بدي سمعك اياها لايف ومن تم المطرب نفسه. حلو. يأمرني الله، غني لايف؟ يا سلام، غني وطرب وتشييل للصبح. الترغاب اقطع، الترغاب اقطع. هي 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 هي. بعد حرب للسلام وزرع أبدا الهلال في قلوب لا تنام. بعد حرب للسلام وزرع أبدا الهلال في قلوب لا تنام. هذه أرض أتعبتها فتنة بعد الحطام. أنا أن بلادك أن نحب على الدوام. أنا أن بلادك أن نحب على الدوام. لك يسلم هالصوت. الله معك اخي سمير، بامان الله. امانه شو بتعتاز بيت اخوك ها؟ امانه. لك والله نورت يا سمير، خلي لي اياه. لك عبود مين هاد؟ لك اختي وينك لهلا؟ والله شغلتي بالي عليكي. اخذت اجازه ساعيه من دوامي مشان روح اقبض راتب ابوك التقاعدي الله يرحمه، وضليت واقفه اكثر من 6 ساعات قدام الصراف. وان شاء الله قبضتي؟ قبضت الحمد لله. لك انا معصبه. ليش معصبه؟ يا الله يا عبود، لو تشوف هالناس كيف واقفه طوابير قدام الصراف وكلهم ختايره ومساكين ومعترين. والله حرام، لازم بقى يلاقوا حل لقصه هالصراف ورواتب المتقاعدين. تتذكر يا عبود قديش كنا نحن نتوسل لك انك ما ترجع، وشوف صبرت وليكك هلا بالشام. الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين. يعني ليش بدك تضرب حالك بذكرى صارت ورا؟ فكر بقدام يا ابني، انت شاب وقدامك مستقبل. فكر لقدام، الله يرضى عليك ولك عبود. الله يسلم تمك يا ابو نضال. الله يسعدك. ابو نضال صار لي نص ساعه عم بشرح للجمهور شو يعني ذاكره الغد، لا تخليني ارجع اشرح لهم اياها ونعيد المسرحيه من اولها. خلص والله العظيم بحبك وانت ابن اصول وابن بلد. وانا بعزك والله يرحم اهاليك. خلي لي اياه حبيبي. انا رايحه اساوي لكم كاسين شاي. لا اختي والله لا والله ما بيصير، بدي سمعك غنية
على العالم. اسمع بعرضي حافظها بس حابب تسمعها. على كل حال انا ماني ضدك عمي. تمام. بالحب بدنا نعمرها. صح. بس هيك بدنا نسمعها. لا شو حسمعك اياها لايف. لايف؟ لا الصبي في براسه شيء. لك شو بدك تسمعني اياها لايف لك عمي؟ لا تخليني هلا اخذك على المواصلات غير لك النمر بس تفتح المواصلات. الله يسامحك يا ابن ضال، هلا هيك عم تحكي معي والله العظيم انا بحبك، فما بدي سمعك اياها لايف ومن تم المطرب نفسه. من تم المطرب نفسه شلون زبطت معك هي؟ هلا بقول لك شلون زبطت معي. تفضل اخي سمير، تفضل، جبت لك اياه من ادلب والله. ايوه تفضل. اهلا. ايوه هلا كمل الفيلم. تفضل اخي سمير، اتحفوا اتحفوا. سمعنا لا معلم. يلا يا رب. ايوه بالحب بدنا نعمرها ما عاش اللي يزعلها. بالحب بدنا نعمرها ما عاش اللي يزعلها. سوريا الحلوة مجملها لعيونها كل شي بيهون. معليش رح نصبر ندفي، معليش لبدي ندفي، معليش رح نصبر ندفي، معليش لبدي ندفي. برجوع رح نعمل زبي من الفرحة تبكي العيون. معليش يا ظلمتونا، معليش يا هجرتونا، معليش يا ظلمتونا، معليش يا هجرتونا، معليش لا تترجونا ما من سامح مهما يكون. لك يسلم هالدم، يسلم هالدم اخي سمير، نورتنا. امانة الله شو بتعتاز بيت اخوك الصغير، بيت عقود بيته. سمير على عيني وراسي. الله بكره يقول الشوام ما بيديروا بالهم على غيره. لا تخاف. شو؟ لك قال لي دلني بدي انزل على العصرونية، راي دله. ركض بس مو بطريقة الشوام، حدله بطريقة الحلبية. ايه ركض الله يرضى عليك. طالعوا الصيت علينا. لا تقولها طلع يوم التحرير يعني. طلع يوم التحرير. فانا كل ما بشوفه هيك بهدده. اذا بده يلعب بديله ويتغالص على العالم هيك وهيك بدي خبر عنه الامن الداخلي يرجعوه مطرح ما كان. والله هلكني يا ابن ضال، هلكني، ما بتقصر فيه الله وايدك. بس كمان ما بدنا نقطع برزقته، عنده اولاد ومرأة، خليه يدبر حاله، المهم مالنا في عمي. شو بدك تعمل بهدول الياسمينات عمي؟ بدي ارسم فيهم خريطة سوريا. صحيح بدي اسألك، اسأل. هلا سوريا مو 14 محافظة؟ مزبوط يا بطل، 14 محافظة. مزبوط عمي مزبوط. انت شو بدك تساوي بالياسمينات؟ لأني جمعت 14 ياسمينة وكل ياسمينة بتسمي على اسم محافظة. كل ياسمينة على اسم شو؟ على اسم محافظة. لك الله يحميك يا رب. بدك الله تسلم لي يحميك. احلى ياسمينة بالبلد، الله يحمي لي اياك ويفرحنا. انت بتعرف هذا ابن مين؟ ابن مين البطل؟ ابن ابو درغام افندي. لا مثل ما عم حاكيك، شوكة بتخلف وردة ووردة بتخلف شوكة. الله يحميك عمي. عمي عندي سؤال، أنا بدي أفتح مركز علاج نفسي هون بالحارة، تشتغل معي؟ شو يعني علاج نفسي؟ انا بشرح لك عمي، انا بشرح لك، بس امسك الياسمينات. بس المهم انت جاي على بالك تصير هيك رجال وتشتغل وتطالع مصاري من عرق جبينك؟ بشتغل بس بشرط. حلو، شو هو الشرط؟ شو الشرط؟ بدي كرتونة. بده كرتونة، بده يرسم الخريطة. تفضل نعمل لك تفضل نمشي الكرتونة، تفضل جرب. فرسانة حلوة وأخضر فستانة. طل فرسانة حلوة وأخضر فستانة. ورجعوا لها من بعد سنين يا مشتاق لحضانة. فرسانة حلوة وأخضر فستانة. رجعوا لها من بعد سنين يا مشتاق لحضانة.
شو حلوين ولادك يا امي جايين، قولي للحزن انسانا. الله فرسانا حلوة واخضر فستانا، رجعوا لنا وانا صغير يا اشتاق لحظانا. سوري أصلي زمر الدم، أهلا والله حي السلم. سوري أصلي زمر الدم، رجعوا كلهم همة وعزم وعاد الدنيا على شارع. الله يعطيكم العافية. شكرا على هذا الإبداع، شكرا على هذا الجمال، شكرا على هذا الفن الراقي. الله يمسيكم بالخير جميعا. شكرا لهذا الجمهور الراقي المتفاعل أيضا. الحقيقة أنه الإنسان يشعر بكمية عالية جدا من الفخر والاعتزاز لما يرى هذا الفن الهادف وهذه الأغنيات اللطيفة وهذه الأنغام الراقية على مسرح معرض دمشق الدولي بعد سنوات طويلة من الاستثمار في النفاق وفي القبح وفي البشاعة وفي الأفكار المتعفنة. اليوم يعود السوري فيصعد إلى المسرح ويقول ما يشاء دون أن يخشى. وأنا كنت سعيدا بهذه العبارة الرائعة التي تفضل بها أخونا المبدع الأستاذ حسام لما قال إنه نحن ما عندنا طوائف ومكونات وأقليات وأكثريات، عندنا ناس عم بتشعل النار الله يكفينا شرهم، عندنا ناس عم بتطفي النار الله يحميهم ويبارك فيهم. وفعلا هي الفكرة، لما قلنا دمشق لنا إلى يوم القيامة كنا نعني لهؤلاء الذين يطفئون النيران أيا كانت طائفته وأيا كان عرقه وأيا كان مشربه. صحيح؟ اليوم أنا سعيد أيضا بعرض راقي، عرض رصين، عرض لا تخشى منه الخجل إذا كانت جالسة إلى جنبك زوجتك أو أمك أو ابنتك. هذه العروض الجميلة التي نفخر بها تستحق أن ندعمها في كل المحافظات، وهذا العرض الرائع الذي أبكانا وأضحكنا يستحق أن نراه دائما وأن ندعم هذا الفريق من أجل أن يقدم لنا الكثير. ودائما نعدكم هنا في الأيام المتبقية لمعرض دمشق الدولي أن تكون فعاليات وزارة الثقافة على الدرجة التي تليق بسوريا الجديدة، بسوريا الحضارة، سوريا الأصالة، وبالشعب السوري الأصيل المصابر الأبي. شكرا لكم.